كل شيء يا رحيم بعبادك. اللهم إن هذا الشيطان قد بغى وتجبر ولم يرضى بالنصح ولم يستجب لحجتك ولا لكتابك. اللهم سلط عليه نارا، اللهم سلط عليه جندا من جندك، سلط عليه نارا تحرقه في البدن وتقطع عروقه وتزلزله يا ربنا وتفصله عن الجسد فصلا لا يقدر بعدها على ضر ولا أذى. اللهم جرد قوته، هدم بنيانه، قطع سلطانه، اللهم واقطع سلطانه، اللهم واقطع سلطانه وأبطل مكره وأذقه حر النار، أذقه الحريق والعذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.